السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ستعجان بعزكن خطبانك كسديانا نصبي نهونكن وننغالي نعوذ بالله القرآن سورة الفاتحة سلام سلام خصوصنا كنغو والي أصلي ما بقال بانتن بانتن سيتي ريحانا كمعنا باودين شمسودين بارانتس بكس سببارها تاون كلامكم mugi-mugi diselamatkan ku Allah di alam barzahna, dirahmat ku Allah di alam kuburna, alam barzahna dijandengkan taman surga kanggo anjeuna, umumna kasakur keluarga urang nu parantos tilar ti ieu dunia. Allahumma ij'al wa taqabbal wa balligh sawabaha ila ruhi almarhum Fawzin Syamsuddin. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن الله تعالى أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد عليه، فقال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
تذكرون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال صلى الله عليه وسلم: ركعتان من المتزوج أفضل من 70 ركعة من العزب. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا ولا تطلقوا فإن الله لا يحب الزواقين ولا الزواقات. وقال صلى الله عليه وسلم: تزوجوا النساء فإنهن يأتين بالمال. فقال عز من قائل: هو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وسهرا وكان ربك قديرا. فأمر الله يجري على قضائه وقضاؤه يجري إلى قدره. لكل قضاء قدر ولكل قدر أجل ولكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. أقول قولي هذا فاستغفروا إلى الله إنه هو التواب الرحيم. Kata kalau pengantin, calon pengantin istri, calon pengantin pemegut, kedua saksi anu muayyan, bapak wali, umumna kasadaya anu sanghadir, saya kurang handap asor kapayunan Allah nyuwunkeun pangampunan bila ayah kahilapan ayah dosa kelepatan tebihna bila ngaganggu ngahalangan kana sah nikah caketna bila ngirangan kana kasampurnaan nikah. Sareng wae sadayana khususna ka bakal pangantin ka dua saksi sareng ka bapak wali umumna kasadayana
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه وأتوب إليه وأتوب إليه إنه هو التواب الرحيم آمنا بالشريعة وصدقنا بالشريعة وتبرأنا من كل دين يخالف دين الإسلام تبنا إلى الله من ظلم العباد تبنا إلى الله من قطع الصلاة أزوجك على ما أمر الله تعالى به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.